وافرق بها البيد حتى يستبين لها فرق على بيضة الإسلام عنوان. فإن تيامنت الحوراء شاخصة لها مع السحب أكناف وأحضان فحط رحلك عنها إنها بلغت نزوى وطافت بها للمجد أركان. فطالما وخدت تبغيل بانتها كأنهن مع الإنضاء عقبان. انزل فديتك عنها إن حاجتها عدل وفضل وإنصاف وإحسان. انزل فديتك عنها إن وجهتها تخت الأئمة مذ كانت ومذ كان. هنالك انزل وقبل تربة نبتت بها الخلافة والإيمان إيمان. أنزل على عرصات كلها قدس للحق فيهن أزهار وأفنان. أنزل على عذبات النور حيث حوت أئمة الدين قيعان وظهران. حيث الملائكة احتلت مشاهدهم لها على الحل والتعريج إدمان. أرض مقدسة قد بوركت وزكت تنصب فيها من الأنوار معنان. ما طار طائرها لله محتسبا له جناحان إيقان وعرفان. إلا وقام يمين الله ساعد والفتح والنصر والتأييد أعوان. ميمونة بركات الله تنفحها واليمن يثمره علم وإيمان. رست بها هضبة الإسلام من حقب وانقضت باستتار العدل أحيان. قديمة الذكر عاد الدين عائدها من يوم أصبح توحيد وقرآن. قامت بها قبة الإسلام شامخة حتى تواضع بهرام وكيوان. ولم تزل عرصة للعدل عاصمة للاستقامة فيها الدهر سلطان. كم أشهر الله فيها من حسام هدى كأنها لسيوف الله أجفان. كنانة لسهام الله ما فرغت مذ كان للجور سلطان وشيطان. بحجة الله قامت في الشقاق لها بدين ذي الثفنات الحبر إيقان. لسرها واختصاص الله قائمها بالنصر والفتح برهان وبرهان. تعاقبت خلفاء الله منصبها منذ الجلندى وختم الكل عزان. أئمة حفظ الدين الحنيف بهم من يوم قيل لدين الله أديان.